هلو حبيباتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. طبعا اليوم ماما عازمة بيت ماما بسيمة. هنا الاكل، وانا راح اسوي زلاطة هنا، وماما دا تشتري غاز. تمام، هنا حاطة اللحم بالفرن، وهنا حاطة السمكة ودجاج راح اسوي وتمن شغلات، وانا راح اسوي السلطة هنا. رحت تسوقت، جبت عصائر وشغلات، جبت فانيليا حتى اسوي كيك. تمام، وانقطع الكهرباء، هسه ننتظر يجي. اشتريت هذا اسبر، ما ادري شنو يسموه، شقد طيب، شقد احب هيجي سوالف. هسه ماما برا تشتري خضروات. سندي تعرف فلوس؟ وهاي سويت كيك ام الهيل. طبعا هذا هيل طحنته بالطاحونة، طبعا ريحته تخبل. اي، والغدا صار جاهز. نورتي داية بسا. الله يسلمك حبيبتي. شلونك؟ الحمد لله، انا جوعانة. يلا اكلي اكلي اكلي، احط هذا قدامك. اي والله. يلا حياتي، جوان ماعون شطينيه. بالعافية. هسه شرميان. بابا يلا خالو، يلا الغدا جاهز. بعد واسقه كانت مشدودة. عافية دامبول. ابو عمار شوتي. أبين بولتاج نايا نايا يكو دو سيو شوار دنك دم. هاي الكيكة اللي سويتها داية، اقص لك كيك؟ شوية. شوية؟ يلا. كل شيء بالغبار مرات. نوز. طلعت تخبل. طيبة ماما؟ عاشت ايدك فيه. بالعافية. الله يعافيك. غيبين ورده ما هيش. طبعا ماما بسيمة راحت، غسلت المواعين وباقي اكنوس. هسه ان شاء الله غراضي دا اكنوس، تكون راح اذب الزبالة واصفط هذولا وارتب شوية هنا. هسه لا وقت الجلف والكنس والمسح حتى البيت يلمع. طبعا نظفت كل البيت وخلصت، كنست، مسحت، سبحت. طبعا تعبانة كلش، وهسه جعت، فراح اشوف شنو راح اسوي. سويت اكل، طبعا الساعة 12 بالليل، بس جوعانة كلش هواية. سويت sausage ميني سوسيس، اسمه ميني سوسيس، الاسم مالته كلش funny، كلش مضحك. هسه راح اكل وبعدين ادخل انام.